فيلمنا بيبدأ مع مجموعة من تجار المخدرات وهم في مقرهم السري في مكان بعيد وسط الغابة. وبنشوف ساعتها قائدهم وهو بيطلب منهم يشتغلوا أسرع من كده لأنهم بطاقة وعايز ينجز الشغل ويمشي بسرعة من المكان. ووقتها بيكلمهم عن طريق اللاسلكي شخص تاني وبينبه عليهم إنهم قبل ما يمشوا من المكان يتأكدوا إن مفيهوش أي أدلة عنهم ومش سايبين وراهم أي أثر. ولكن فجأة في نفس اللحظة دي بتدخل شرطة مكافحة المخدرات للمكان وبيحاول أفراد العصابة إنهم يهربوا منهم، والشرطة ساعتها بتلاحقهم بالأسلحة وبتضرب نار عليهم عشان محدش يهرب. وبيموت وقتها واحد منهم وبنشوف دمه وهو بيمشي على الأرض وبيوصل